كوكو ما شيري، مرحبا بكم على الشان يوتيوب تاعي. اليوم نحب نحكي لكم على الملوخيه. ان فيت ما كنتش عامله حتى فيديو الملوخيه، مي جي ديكوفير تالمون دو شوز اللي قلت لازمني جو بارطاج سا افيك فو. ان فيت هي كيفاش بدات الحكايه. معناتها انا شتيت ملوخيه طيبتها معناتها قبل، ماما قالت لي كيفاش طيبتها، دونك طيبتها ديجا دو فوا. قلت نمشي نعمل طلع على يوتيوب جوست نلقى اون او دو فيديو نتفكر كيفاش طيبتها اي فوالا كوا نعاود طيبها. يا اخي جي ديكوفير اللي العباد ما طيبهاش كيف كيف، وسورتو ما تاكلهاش كيف كيف. يعني انا مش في ناس كنت تاكلها بالخبز اي بانون. دونك كيفاش دونك اول فيديو تفرجت فيها ان فيت نلقى دونك المراه طيبت الملوخيه، حطت نعناع شايح، حطت طماطم، حطت علوش. ولي كومونتير بيان سور العباد متقلقين كيفاش تحط نعناع، كيفاش تحط علوش، ما يجيش بالعلوش تجيب البقري. بون قلت خلينا نعاود نشوف اون اوتر فيديو. لا دوزيام فيديو ما نلقاش فيها نعناع، وبيان سور فما كومونتير يقولها كيفاش ما تحطش نعناع. العمده نتاع الملوخيه على النعناع والثوم. لا تروازيام فيديو هذه بتات سي سيل كي ما شوكي لو بلوس عشان نتوما. تروازيام فيديو الراجل بدا بالمرقاز، دونك حط مرقاز، قال المرقاز، قال اللحم، نحى ومن بعد بدا يطيب. دونك انا جيتي ان بو ديبوسولي ان فيت، اخر مش بالي الناس كل كيف كيف، يعني مش بالي الناس كل طيبه كيما امي يعني. دونك قلت بون با جو في فير اون بتيت ريشيرش عليها الملوخيه، دونك سكرت يوتيوب وبديت نعمل في بتيت ريشيرش سور لي بلوغ. خاطر لا ريشيرش منحبش مش هكا اللي تمشي ويكيبيديا وتلقى شنو، ديما يظهر لي لا ريشيرش تسمى تكون دي تيمونياج نتاع العباد. دونك نلقى دي تيمونياج فريمون اكستراوردينير. نلقى اون بلوغوز، سامحوني ما جو با غاردي سون نون، اون بلوغوز تحكي على لي جويف تونيزيان. Les juifs de Naples اللي تحكي عليهم، قالت لك les juifs de Naples ils ont gardé la tradition تاع les musulmans، à savoir احنا مثلا نعملوا الملوخيه في راس العام الهجري، مثلا راس العام العربي يقولوا احنا، هما يعملوها في راس العام selon le calendrier hébreu. j'ai trouvé ça magnifique. معناتها قداش وريك اللي تونس معناتها الماكله وكل شيء كيفاش انت يقربوا الناس من بعضهم. معناتها كون سوا maintenant on est tous tunisiens, qu'on soit juifs ou musulmans ou chrétiens ou n'importe, donc on est tous tunisiens وناخذوا ونعطيو من عند بعضنا في لي تراديسيون نتاعنا والماكله نتاعنا وكل شيء. دونك عجبتني على الاخر الحكايه هذه. مس كي ما لو بلوس شوكي سي كو فما عباد en fait plutôt les juifs tunisiens ياكلوا الملوخيه بيان سور بالخبز كيما المسلمين، مي اوسي ياكلوها بحال الروز كيما صوص على الروز ولا مع الكسكسي. دونك جيتي فريمون سوربريز معناتها دو فوار سا. ونحب نقول لكم امان خليوا لي دي كومونتير، خليوا لي يقولوا لي نتوما منين وكيفاش طيبوها. معناتها نتوما مثلا ما تحطوش طماطم، فما عباد تحط طماطم، فما عباد ما تحطش طماطم، نتوما تحطوا النعناع شايح، فما عباد يعملوا عصره قارص على الملوخيه قبل ما ياكلوها مثلا لازم عندهم. دونك ما تنساوش تخليوا لي امان لي كومونتير نتاعكم، سورتو كل واحد يبعث لي صحن. كان فما دي جويف تونيزيان يتفرجوا فيه وانا ابعثوا لي صحن اللي بالمرقاز نحب نذوقه، ابعثوا لي صحن اللي مع الكسكسي نحب نذوقه. راهو معناتها من الاول سي فري سا ما شوكي بيان سور خاطرني مانيش مستانسه، مي جو سوي اوفير ديسبري. معناتها ماذا بيا نجرب. جو مو دي معناتها واحد يمشي لبلاد الناس ويمشي يديكوفر دي شوز من بلاد الناس وماكله من بلاد الناس، الوغ كو احنا بيدنا في بلادنا عندنا بوكو دو شوز ديفيرونت لازمنا نتعلمو. Voilà, donc c'était ça, je voulais partager avec vous aujourd'hui. Donc تنتعداو لا غوسيت نتاع ماما، خاطر فينالمون كلمت ماما قلت لها ماما اعطيني لا غوسيت نتاعك، خاطر دخلت بعد شويه في لي غوسيت اللي فما على اليوتيوب. دونك شوريكم كيفاش احنا نعملوها، ان شاء الله تعجبكم الفيديو نتاع اليوم. هنا on va commencer donc باش نفوحوا اللحم نتاعنا. دونك فيون دو بوف حطيت له مغرفه كبيره هريسه حربي، مغرفة كبيرة تبلو كروية وكلكو فوي دو لوريي معناها رند، حطيت 4 أوراق. وهوني نورمالمون تحطوا راس ثوم، هنا ما عنديش راس كامل دونك حطيت أقل شوية، ومغرفة كبيرة طماطم. هوني أنا باش ملح شوية على خاطر كما تعرفوا الملوخية سامحوني مالحة، دونك حطيت ملح وفلفل أكحل جوج باش نملح اللحم ونخلطوه هذا مليح مليح. هذيا ماذا بيكم تعملوها الحكايه هذه لافي، دوك تخلطوه وتغطيوه بالبابي ترانسبارون وتخليوه في الفريجيدير هكاك يشرب الفاح مليح مليح. هوني حطوا طرف ما يغلي وباش نبداو نطيبوا الملوخيه نتاعنا. حط كيس زيت، وهوني حطيت هي مغارفه على كل صحن، دونك حطيت 7 مغارف ملوخيه.
وحتى تزيد بالعين. المهم يبدا معناتها مغمومه، الملوخيه تبدا مغمومه، تحلوها على البارد المره الاولى، ومن بعد كيفاش تحطوها على الغاز وتبدا تكشكش. ريتك تبدا تكشكش، تبدا تقلى معناها مليح مليح. يسوفي تقليتو عم تكشكوشها بالكدا، نبداو نصبو كالماء اللي يغلي. ردوا بالكم راهو زيت يغلي وتصب عليه ماء راهو يطش. انا لابسه مريول يديه طويل، وانتم ما تردوا بالكم، سميو بسم الله وبداو صبوا بشوي بشوي، ما تخافوش منها. يمكنش تعمل كعابر من اللون، ما تخافوش، اقعدوا حركوا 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 لين تتحل. كي تتحل كملوا غموها بالكدا بالماء، وفوالا نقصوا في الغاز على الاخر وغطيوها وخليوها تطيب او موان 4 اور افو دو، هكاك تطيب مليح مليح مليح. انا طيبتها من اليوم ومن غدوه كملت، معناتها عملت على نهارين. دوك انا هنا من غدوه زدت اللحم مفوح مليح، وباش نعاود نسكر عليها يعني، ونحطها تطيب بوندون 3 اور. باش نقول لكم، اللحم كان طاب برشا والملوخيه مازالت ما طابش، تنجموا تنحيوا اللحم راهو في الاخر. دوك هوني راجل كيفاش مازالت ماء، تنجموا هنا تنحيوا اللحم تخرجوه وتزيدوا تسكروا على الملوخيه. ما نحبوا هكا الزبده اللحم، دونك خليته يكمل. هوني هكا عقادت مليح. دونك فوالا لو ريزولتا. سهله راهي والله، لا فيها حتى شيء، غير تشد وقت، ما سهله ما فيها حتى شيء. هكا اللحيمه طايبه مليح مليح. اي فوالا، ان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو نتاع اليوم. ما تنساوش كالعاده تخليو thumbs up كان عجبتكم، de vous abonner كانكم vous n'êtes pas abonné. ان شاء الله نشوفكم مره جايه.